اللهم إنا نسألك في هذه اللحظات أن تنصر أهلنا في غزة. اللهم عز النصير فانصرهم، اللهم عز النصير فانصرهم. اللهم إن لنا في غزة أطفال الرضع، اللهم إن لنا في غزة أطفال الرضع وشيوخ الركع وشبابا سجد. اللهم عليك بمن قتلهم، اللهم عليك بمن ضل. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم معينا ونصيرا، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم وحد سهامهم.